complète. انا اللي بارطاجيت واحد الفيديو même pas عندي واحد 5 minutes في منتدى سطايفيات الاخر، ودزوني بنات قالوا لي partager لهنا خير. l'essentiel اخواتاتي، انا نحكي لكم القصة كيفاه صرات. troisième jour، راجل في عمره 70 سنة او جارنا، ها راه يسكن في 500. انا نقول اسمه وتكون بنته، اخته، مرته هنا تتفضل تقابلني. واسمه عماري كمال، في عمره 65 سنه، ولاد ولادو، حاشاكم، عنده ولاد ولادو قدي. هزها troisième jour تاع العيد، troisième jour هز mongolienne 100%، داها قال لها يديك تحوسي، بداها تحوس. خرجنا احنا نحوسوا عليها وقالوا لنا الناس وداها فلان، داها هذا كمال عماري يسكن في ال500. كي خرجنا تلاقاو، انا ما كنتش حاضره، انا كنت في الدار، انا نسكن في عين طريق وبجدي يسكنوا في 500. هذو بجدي، يعني نهضر على بنت خالي. خرجوا البنات يحوسوا عليها، كي تلاقاو معاه باراو طريق، باراو طريق. l'essentiel ضرب وحده اي مدايره ال plâtre، والاخرى دموماتها يتشرشر في ركايبها، ندبلها على ركايبها، وراح روح عادي جدا. هزينا الطفلة لل maternité. الطفلة دوكا حنا الطفلة خيطوا لها بزوج مساسك بيناتنا برك، الطفلة خيطوا لها بزوج مساسك، ويقول لك لا حياء في الدين، ام خيطوا لها من تحت بزوج مساسك ومن القدام خيطوا لها بزوج مساسك. هو ويقول ما درت والو وما تلحتش ليها وديتها تحوس. واش دخلك تا ديتها تحوس؟ داها تحوس. رحنا شكينا ومشينا وقعدوا يتمسخروا بينا حتى لليوم. كي دخلت عند ال procureur ما دار والو، طلقوا يروح. قال لهم جيبوا لي شاهد، دينا له ربعه، راحوا معاها زوج اللي لقاوه مركبها، وراحوا معاها زوج جيران ما استعرفش بهم، وطلقوا يروح او يدار او يسركل في الطريق. كي نروحوا لل onzième يقولوا لنا خرجت من يدينا هادو تاع 500. ها ورا دوك نعقب عليهم من نعتهم، خرجت من يديهم. وال procureur يتمهزى بالطفله mongolienne، يتمهزى بها. قالها فيه زايدة غلطت، كي غلطت قالها قولي لي واش دار لك الراجل. حكيت له، قالها كيفاه la date تاع la naissance تاعك تغلطي فيها؟ قالها والاغتصاب عرفتي له من الاول للاخر. قالها على بالك عرفتي واش دار لك من الاول للاخر. قالها انت حرشيتك امك، وسكروا القضية وجاو روحوا. قالوا لنا جيبوا الطفلة هذيك الصغيرة تشهد، كان عمرها 15 سنة ولا ما نعرف، صافا بنت خوتها، جيبوها تشهد. اختي واش كاين؟ اغتصاب mongolienne في 500 حي 500 مسكن، اغتصبها واحد في عمره 65 سنة وطلقوها ويدور برا. هذا واش صرا. بارطاجيو الفيديو خواتاتي، الله يبقى عليكم السر. حرقنا عيد وعواشر، ربي يجيب ما يحرقوا الكتافه. كي عاد عنده الكتافه كاين ربي، كاين ربي، كاين ربي. دعيو له، دعيو لربي، دعيو لربي معانا، الله يبقى عليكم السر. دعيو له، بارطاجيو الفيديو الله يستركم. واسمه عمار، عماري كمال، يسكن في حي 500 مسكن، في عمره 65 سنة، يخدم fraude. هو يدور برا، ولادو رجاله راحوا درقوه، فما حق ما يهزوه يقودوه يديو بويهم. قال ها هو ها هو ها واش دار للطفله، واش دار للطفله، دار تبهديل. راحوا وقفوا معاه وخرجوه. مسخر بيا انا، مسخر بيا انا، تخرجوا ليا.